لا. اذا نكملوا لا فيديو اللي درنا من قبل. دونك فاش وقفنا؟ وقفنا في واحد المثال ديال نتاع اون سويت اللي حددنا لها الفالور داديرونس ديالها موان 1 لا بويسونس ان. دونك دابا نكملوا على المسائل ديالنا. دابا غنحاولوا نهضروا على دي بروبريتي. دونك شفنا لا ديفينيسيون ديال لا فالور داديرونس دون سويت. دونك شفنا لا فالور داديرونس دون سويت. ben دابا غادي نشوفوا ان شاء الله، غادي نشوفوا كلكو بروبريتي ديال هاد لي فالور داديرونس. دونك بروبريتي، لا بروميير بروبريتي شنو هي؟ بروبريتي بحال نقولوا الخصائص ديال هاد لي فالور داديرونس. دونك اول بروبريتي مثلا نشوفوا هي سي يو ان est une suite telle que la limite lorsque n tend vers plus l'infini de n est égal à L. شنو معناتها سي يو ان est une suite convergente qui tend vers L. مفهومه؟ alors elle est l'unique valeur d'adhérence de n. اذا مفهومه هاد لا بروبريتي هادي. الا كانت كتقولنا هاد لا بروبريتي هادي، هاد لا بروبريتي كتقولنا الا كانت لا سويت ديالنا كونفيرجونت ولا ليميت ديالها هي واحد ال، فان لي فالور داديرونس ديالها الوحيده اللي ممكن تكون هي ال. ستادير الا كانت عندي اون سو سويت ديال لا سويت او ان، فان هاد لا سو سويت غتكون كتمشي فين؟ فير ال هي لا ليميت ديال لا سويت. دونك اون افي، يعني اون افي بحال نقولوا لا ديمونستراسيون preuve ou en effet ou la démonstration. Donc en effet, si la limite lorsque n tend vers plus l'infini de n est égal à L, il est quand la suite d'elle est convergente ou tend vers L, alors d'après le théorème, voire vidéo précédente, d'après le théorème اللي شفنا في la vidéo اللي قبل من هذه، شنو كتقول لي le théorème؟ كيقول لي بلي toute sous-suite de n va tendre vers la même limite L. راه قلنا ملي كتكون عندي واحد لا سويت كونفيرج، شفنا هاد لو تيوريم، ملي كتكون عندي واحد لا سويت كونفيرجونت وهي طون فيغ واحد العدد ال، فان لي سو سويت ديالها كاملين كيكونفيرجيو فيغ لا ميم ليميت ال. دونك شفنا هاد القضيه هادي وهادشي اللي كتبان هنايا. دونك كدا لا ميم ليميت هذا. et d'après la définition précédente, puisque le théorème ديالي كيقول لي بلي اي سو سويت ديال لا سويت او ان غتمشي ل ال. اذا على حسب لا ديفينيسيون اللي شفنا، شنو هي لا ليميت ديال اون سو سويت؟ هي اون فالور داديرونس، وبالتالي جميع لي فالور داديرونس ديال لا سويت او ان شنو هما اكزاكتومون لا ليميت ال ديال لا سويت او ان ميغ. مفهومه؟ دونك سي لا سويت او ان تون فيغ ال، toutes les sous-suites convergent vers la même limite. La seule valeur d'adhérence de n هي L. Donc هذه خصني نكون حافظها باركور، خصني نكون عارفها. Donc si une limite انا نعاودها، donc si une limite converge, alors toute sous-suite de la suite en converge vers la même limite et la suite a une seule valeur d'adhérence, c'est L, la limite ديالها. اذا كنتمنى تكون مفهومه هذه القضيه، كنتمنى تكون مفهومه اذا هذه المساله هذه. وندوزو ان شاء الله ندوزو دابا لا دوزيام بروبريتي ديالي. لا دوزيام بروبريتي فيها الا كانت عندي لا ليميت لوسكو ان تون فيغ بلس لانفيني دو يو دو 2 n est égal la limite lorsque n tend vers plus l'infini de u de 2n plus 1 égale à L. معناتها الا كانت u2n و u2n plus 1 عندهم لا ميم ليميت L، فهذا يكافئ ان un convergente ولا ليميت ديالها هي هاد L. اذا مفهومه هاد القضيه؟ دونك الا كانت عندي لا سويت، الا كانت عندي شنو كيقول لي دونك هذا التيوريم؟ الا كانت عندي اون سويت او ان وحسبت او 2 ان لقيتها كتمشي لواحد ال، حسبت او 2 ان بلس 1 لقيتها كتمشي لا ميم ليميت ال، الوغ اوتوماتيكمون لا سويت ديالي كامله او ان طون فيغ ال. اذا مفهومه هذه القضيه هذه؟ اذا هاد لا بروبريتي غادي نحاولوا نبرهنوا عليها. اذا البروف اون فو بروفي هاد البسيط بروبريتي هذه. اذا قلنا دائما ملي كتكون عندي واحد لا بروبوزيسيون اولا واحد لا بروبريتي بغيت نديمونطري عليها وكيكونوا فيها وكتكون فيها التكافؤ، دونك كنلاحظ بلي التكافؤ ديالي راه فيه جوج ديال الاتجاهات، جوج ديال لي سونس. كاين واحد لو سونس غادي من اليمين لليسار و سونس غادي من اليسار لليمين. اذا مفهومه هذه القضيه؟ وباش نبرهن على هذا التكافؤ ممكن نبقى غادي بالتكافؤ، ولا كانت القضيه شويه بعض المرات ما كيمكنليش نبقى غادي بالتكافؤات. كيمكن لي دونك نبرهن على واحد لو سونس ومين سالي منو نبرهن على لو سونس الاخر.
مثلا الا بغيت نبرهن مثلا على هذا لو سونس من اليسار لليمين، ستادير 1 امبليك 2، غنسوبوزي ان اللي هذا الشيء هذا كاين، ونحاول نبروفي ان الليميت لوغسكو ان طون فيغ بلوس لافيل ان ايكال ال. من بعد من بعد عاوتاني ريسيبروكمون ملي غنبغي نرجع لو سونس الاخر، لا سوبوزيسيون ديالي في هذه الحاله ولا ليبوتيز ديالي اللي غنسوبوزي انها كاينه هي ان لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلوس لانفيني دو ان ايكال ال. وغادي نحاول ديمونطري بلي هذا الشيء هذا يؤدي الى ما مفاده ماذا؟ limite lorsque n tend vers plus l'infini de u2n égale la limite lorsque n tend vers plus l'infini de u2n plus 1 égale la même limite que la suite mère L. إذا مفهومة هذه القضية هذه، نتمنى دونك تكون مفهومة هذه المسألة. إذا مفهومة هذه القضية. إذا ندوزو لا بروف ديالي. هادشي اللي غندير حتى انا، دونك غناخد بعدا لو سونس. دونك دائما ملي كنبغي نبروفي ليكيفالونس كنختار لو سونس ساهل. هنا مثلا كيبان لي بلي هاد لو سونس من اليمين لليسار شنو هو؟ الا كانت او ان كتمشي ل فان او دو زين هذه حاجه ساهله، سي اون ابليكاسيون ديريكت دو لا بروبريتي اون. الا كانت او ان كتمشي ل او دو زين بلس ان شنو هما دو سو سويت ديال لا سويت او ان. اي دونك في هاد الحاله هذا غيمشيو لا ميم ليميت على حسب هاد لا بروبريتي هذه اللي برهنا عليها هنايا. اذا مفهومه هاد القضيه. اذا هاد لو سونس هذا، هاد لو سونس من اليمين لليسار، الا كانت او ان كتمشي ل او دو زين بلس ان شنو هما جوج ديال لي سو سويت ديال او ان. اي دونك حتى هما غيمشيو ل وحنا برهنا الا كانت عندي هذه افيك واحد سامبليسيتي يعني برونونت. صافي مفهومه اذا هاد القضيه هذه. اذا ندوزو دونك دابا ملي سالينا من هاد لو سونس هذا، ندوزو ان شاء الله دابا لو سونس الاخر هو لو سونس من اليسار لليمين. اذا مفهوم هاد القضيه. هذا ان سونس شويه صعيب. دونك قلنا دائما ملي كنبغي نديمونطري على واحد ليكيفالونس، اما كاينه كتكون القضيه سهله وممكن نبقى غادي بلي زيكيفالونس نوصل للنتيجه ديالي مفهومه، ولكن اون جينيرال ما ممكنش هاد القضيه. اون جينيرال جي با هاد اسي دو سامباتي. لو بروبليم ما كيكونش اسي سامباتيك باش يمكن نبقى غادي هكا بلي زيكيفالونس ولقى النتيجه، وانما كنبرهن على هاد لو سونس، كنسوبوزي ان هادشي هذا كاين، وكنبروفي ان هادشي هذا يؤدي الى النتيجه الثانيه، ومن بعد كنمشي لو سونس الاخر هادي ومن بعد تؤدي الى هادي. ولكن خصني قبل من داكشي نحاول نشوف فين هو لو سونس اللي ساهل هو اللي كنبدا به. هنا كيبان لي بلي هاد لو سونس هذا ساهل دابخي هاد لا بروبريتي اللي شفنا 1. اي دونك باغ سويت شنو غندير باغ سويت؟ غادي نسالي عليا، غادي نبروف غنزدحو في الاول وندوز مع راساسي على خاطري عاوتاني لو سونس الاخر من اليسار لليمين. دونك من اليسار لليمين شنو هي لا سوبوزيسيون ديالي؟ يلاه شكون يقول لي شنو هي لا سوبوزيسيون ديالي ملي غنبغي نمشي من اليسار لليمين؟ بيان حسن جدا. اذا شنو عندي الا بغيت ندوز من اليسار لليمين؟ غنسوبوزي بلي هذه كاينه. دونك غنسوبوزي بلي لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني دو او دو 2 n ايكال لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني دو او دو 2 n بلس 1 est égal à L. ونحاول نبرهن بلي هادشي هذا يؤدي الى ان لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني دو ان est égal ماذا؟ est égal واحد لو تو بوتي ال. اذا مفهومه هاد القضيه هادي. اي بان دونك نحاولوا نشوفوا دونك سوا 1 دونك سوا 1 هي زعما هاد العباره. دونك هاد العباره 1 اي سوا واحد ابسيلون كبر من زيرو. دونك ناخذوا واحد ابسيلون كبر من زيرو. الوغ اون ديجا راه كنعرفوا دابري هنا شنو خدمنا هنا لا ديفينيسيون ماذا؟ لا ديفينيسيون توبولوجيك دو لا ليميت. دونك خدمنا هنا ماذا؟ لا ديفينيسيون توبولوجيك دو لا ليميت ديك كيلكو سو ابسيلون الى اكزيست كدا وهذا مفهومه. اذا هاد القضيه هذه كتسمى لا ديفينيسيون توبولوجيك. اذا غناخذ واحد ابسيلون كبر من زيرو. الوغ ديجا شنو كنعرف بلي لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني ديال او دو 2 n est égal à L. وشنو معنات هاد لا ليميت ديال او دو 2 est égal à 1؟ غير تبعوا معايا اللي كيتبع هاد لا فيديو هادي يتبع معايا غير بشويه عليه وغادي غيتبع معايا بشويه عليه وغادي يفهم. دونك بلاتي. اذا بالنسبه لهادي بالنسبه لهاد المساله هادي دونك قلنا عندي لي ليميت لوغسكو او دو كتمشي ل لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني. شنو هو التعريف الطوبولوجي د هاد القضيه؟ تبع معايا غير بشويه.
il existe N1 appartenant à N tel que, quel que soit N supérieur ou égal à N1, U de 2N moins L صغر من إبسيلون. إذا متفقين هنايا. هذه هي لا ديفينيسيون توبولوجيك ديال لا سويت U de 2N moins L U de 2N tend vers L. إذا مفهومة هذه القضية هذه. متفقين عليها. من بعد غندوز لا ليميت lorsque N tend vers plus l'infini de U de 2N plus 1 égal à L. حتى هي غنعطيها لا بتيت ديفينيسيون توبولوجيك ديالها. Alors, في هذه الحالة, il va exister N2 dans N tel que quel que soit N supérieur ou égal à N2, on a la valeur absolue de U de 2N plus 1 moins L ماذا كيفاش دايره صغر من إبسيلون. إذا مفهومة. دونك هاد الجوج هادو منين جبتهم هاد الجوج هادو جبتهم من لو فيت أن لا ليميت U de 2N tend vers L هادي ولا ليميت لوغ U de 2N plus 1 tend vers L هادي. دونك عادة راه ما خصنيش انا نعاود هادشي هذا ولكن غنعاودوه باش نشغل باش نضبطوه ماشي مشكل. غير هو خص تبع معايا غير بشويه على خاطرك وبشويه. هادشي هذا كيبغي الخاطر. هادشي هذا ما كيبغيش كيبغي بشويه. دونك غادي طاق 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 jusqu'à ce que les choses se déroulent. Donc, il existe N1 tel que كدا, il existe N2 tel que كدا. Alors, si je prends, donc si N0 ناخذها هي الماكس ديال 2N1 و 2N2 plus 1. شنو معناتها الماكس ديال 2N1 و 2N2 plus 1؟ Qu'est-ce que signifie ça؟ Qu'est-ce que ça signifie؟ Qu'est-ce que signifie ça؟ هادشي هذا المعنى ديالو اللي تكون N0 بحيث N0 كبر من هاد الأعداد بجوج. هذه هي الماكسيموم ديالهم. يعني شنو المعنى ديال هذه المعنى ديالها يعني ان N0 كبر او ايغال 2N1 بلس 2N1 وفي نفس الوقت N0 كبر او ايغال 2N2 بلس 1. اذا هنايا خصنا نكونوا متفقين. اذا متفقين دونك في هذه المساله هذه. اذا متفقين على هذه القضيه هذه. هذا هو المعنى ديال N0 ايغال الماكسيموم. كنقول مثلا واحد العدد X هو الماكسيموم ديال A و B معناتها ان اكس كبر منهم بجوج. المعنى ديالها هو ان اكس اكبر من بي واكس هنا اكس كبر من ا. مفهومه. اذا قلنا دابا سي جو برون واحد ان كبر او يساوي ان زيرو. الا خديت واحد العدد ان صح طبيعي كبر او يساوي ان زيرو. الوغ عندي جوج الحالات. الحاله الاولى وهي ان العدد غيكون بير يعني زوجي اولا فردي. ما يمكنش يكون شي حاجه اخرى. عدد صحيح طبيعي كيكون يا اما زوجي يا اما فردي. اذا هنايا غادي عندي جوج ليكال اللي غادي ندرس. الحاله الاولى وهي ان ايكال 2 كا يعني ان ديالي اللي اختاريته هنا زوجي. دونك في هذه الحاله هذه قلنا شنو قلنا قلنا ان كيتكتب على الشكل ماذا على الشكل 2 كا. ان كيتكتب على الشكل 2 كا. قلنا دونك 2 كا كبر او يساوي او ايكال 2 ان 1. علاش؟ لان قلنا ان كبر من ان زيرو و ان زيرو كبر من هادو بجوج. اذا في هذه الحاله تكون 2 كا كبر من او ايكال 2 ان 1 وهذا غير امبليكي لي ان كا كبر من او ايكال ان 1 سو كي فا امبليكي. وبما ان كا كبر من او ايكال ان 1 نولي لا ديفينيسيون توبولوجيك. اذا كانت ان كبر من او ايكال ان 1 فان او دو 2 موان صغر من ابسيلون. عندي هاد كا هادي هي كا كبر من او ايكال ان 1 ولا لا. اذا او ان ديس كا موان ال اللي هي او دو ان موان ال تكون صغر من ابسيلون. اذا مفهومه هذه القضيه. وحنا برهنا ان الا كانت ان عدد بير كبر من او ايكال ان زيرو فان يو ان موان ال كيفاش دايره صغر من ابسيلون. الحاله الثانيه اللي كانت ان عدد فردي كيتكتب على الشاكله 2 كا بلس 1. اذا مفهومه هذه المساله. دونك الا كان دابا العدد ديالي كيتكتب على الشاكله 2 كا بلس 1. الوغ في هذه الحاله هذه شنو عندي ان كبر من او يساوي ان زيرو. شنو المعنى ديالها؟ معناتها 2 كا بلس 1 كبر من او يساوي 2 ان 2 بلس 1. علاش هذه القضيه؟ لان ان زيرو قلنا كبر من هادو بجوج. اذا كبر من هادي وبالتالي غتكون عندي حتى 2 كا بلس 1 كبر من هادي. وهذه شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها ان كا من بعد ما غنختزل بالواحد وبالجوج وبكذا غتخرج لي كا سوبيريور على ان 2. نولي لا ديفينيسيون توبولوجيك ديال سميتو الثانيه. شنو كتقول لي؟ كتقول لي دي كو اولا الا كان عندي واحد العدد ان كبر من او ايكال ان 2 فان او 2 ان بلس 1 موان ال صغر من ابسيلون. نولي لهاد كا هادي كيفاش دايره؟ هي كبر من او يساوي ان 2 كاينه ولا ما كايناش؟ دونك او دو 2 كا بلس 1 موان ال
واللي هي في نفس الوقت يو ان، لان 2 كا بلس ان هي ان موان ال صغر من ابسيلون. اذا كنتمنى تكون مفهومه هذه القضيه. اذا لو ريزومي، اذا شنو درنا، اذا شنو هو لو ريزومي؟ خدينا واحد ابسيلون كبر من زيرو، وبرهنا انه il existe واحد ان زيرو، هو هذا ان زيرو هذا اللي هو الماكسيموم ديال هادو، بحيث كيف ما كان واحد العدد ان كبر من ان زيرو فان ان موان ال صغر من ابسيلون. علاش؟ لان كنلاحظوا باللي في جميع الحالات عندي ان موان ال صغر من ابسيلون. الا كانت ان بير ان موان ال صغر من ابسيلون، ولا كانت ان امبير فان ان موان ال صغر من ابسيلون، كيف ما كانت ان كبر من او ان زيرو. مفهوم هاد القضيه؟ اذا علاش برهنا، وبالتالي nous avons ainsi prouvé que quel que soit epsilon كبر من زيرو il existe واحد n زيرو appartenant à n tel que كيما بغات تكون n كبر من او égal à n زيرو، قلنا la valeur absolue de n moins l صغر من epsilon voulant dire que la limite lorsque n tend vers plus l égale à l. هذه هي la définition même ديال la limite lorsque n tend vers plus l'infini de l égale à l. ونكون قد انهينا، وندوزو ان شاء الله مباشره من بعد هاد لا فيديو هذه اون فيديو اخرى اللي نشوفوا فيها عاوتاني حويجات اخرين، نقدروا نكملوا هنا دي بروبريتي اخرين، ونقدروا نزيدوا حويجات اخرين. دونك قلنا هاد لي فيديو اللي كنديروا دابا سون دي فيديو دي زيكزيرسيس كور، فهمتيني؟ داكشي راندوم، داكشي الياتوار. ممكن دونك غنديرو دي بتي ديفينيسيون، دي بتي بروبريتي، دي بتي تhéorème، دي بتي زيكزيرسيس، دي بتي بروبليم concernant la mathématique en université. donc فهموا هاد القضيه. اذا فهموا هاد المساله هادي. دونك غادي نحاولوا نهضروا في دي فيديو اخرين، يمكن هاد النهار، يمكن في هاد لا فيديو اللي من بعد، لا نوسيون دو توبولوجي، نوسيون دو فيرمي دوفير، نشوفوا بزاف ديال، نشوفوا اي حاجه نحاولوا نديروا غير هكا، نديروا ان بتي تيوريم ولا اون بتيت ديفينيسيون، ونديروا كلكو زيكزيرسيس هكا، ومن بعد نديروا دي بتي بروبليم ولا ان سوجي كاع ديال ان سوجي ديال الامتحان مثلا، ديال شي امتحان مثلا، نديروا ان سوجي نخرجوه هنايا. اذا كنتمنى هادشي هذا تخدموه شويه وتقراوه، ولا كان شي سؤال دائما كيف ما كنقول، كان شي سؤال نناقشوه، يمكننا نناقشوا اي سؤال، un petit commentaire afin de voir واش هادشي هذا كيتشاف ولا لا. دونك باش حتى حنا نتشجعوا شويه ونزيدوا في التمارين ونزيدوا في الدروس ونزيدوا في هذا. دونك اهم حاجه هي كنتمنى بلي هادشي هذا يكون مفهوم، لان مهم، هادشي تري امبورطون. هذا هو لو فون، هذا هو لو كور ديال الدرس ديال البريمير اني ديال الجامعه. الرياضيات لا سواء بالنسبه للبي سي، لا سواء بالنسبه للام بي، لا سواء بالنسبه للبي جي. لان دابا في هاد السنوات هذا دابا حتى البي جي راه كيدرسوا كيقراو هاد تاع النوسيون، قراو هاد النوسيون ديال لا ماتيماتيك شويه لورد شويه وصافي. المهم سي لو كور، سي هذا هو القلب النابض ديال البروغرام ديال الرياضيات ديال هذا. الا شديت هادشي هذا، داكشي الاخر كيولي ممكن نخدمو. اذا كنتمنى تشوفوا هادشي هذا، والسلام عليكم وشكرا جزيلا. شكرا.